Mama? Bu ayran. Evet, ayran. Bravo mama. Bravo benim. Göster arkadaşlar. Bu ne? كيما شفتوني درت اللوبيا الخضراء، درت quantité كبيرة ليا ولعجوزتي. هنايا قصيت البصله بتيدي، قليتها مع la sauce، مع la tomate concentrée، وضفت عليهم هذا الراس تاع الثوم، قلعته غير القشور الفوقانيين، ومن بعد قصت عليه البطاطا. انا البطاطا خطات نديرها وخطات ما نديرهاش، mais تشهيت هذه الخطرة بالبطاطا. قطعت زوج حبيبات تاع فلفله حمراء بتيدي ورميتهم عليها، ومن بعد ضفت البهارات اللي هو الفلفل الكحل، شوية تاع الكروية، الكركم وراس الحانوت، وملحت. ومن بعد خلي شوية كل شيء يتقلى، ومن بعد نروح نمرق، ومن بعد كي نمرق نقيس هذيك اللوبيا. هاي بنات، شوفوا البنات، عولت انني صاي من اليوم وصاعدا التهليه في الجسم التهليه في الجسم والشعر وكاع. Bon البنات، اليوم رايحين نديرو كيراتين. Bon الكيراتين دوك نخلي لكم la photo تاعو هنايا، هذه هي النوعية. Bon كانت جات عندي اختي، هي ماشي اختي، هي صاحبتي من الصغر، ولكن متربيين مع بعضنا وكبرنا مع بعضنا، وشاءت الاقدار انها تروح هي يرحلوا لبلاصه واحدة اخرى، mais قعدنا en contact، راكم عارفين. Bon جابت لي كي جات عندي العام اللي فات، جابت لي كيراتين، كانت شرات ليها وقسمت لي ليها وليها. هذا الشامبوان غسلت به شعري دروك 3 خطرات، غسلته très très bien. وهاد le kératine اللي رايحين نابليكوه. Bon حاليا دوشت، غسلت شعري bien، راح نخليه شوية ينشف هكا وحده، ونفوت عليه بالسيشوار نشفو مليح. راني دايرة ال ventilateur البنات، بالك راكم تسمعوا في الريح. البنات اللي يجوا لتركيا يشرو هذا العلك، سموه فيفيدانت، فيفيدانت شباب بزاف بزاف شباب، يخلي لكم الريحة في فمكم 45 دقيقة. ها voilà، ديروا la capture وصيو عليه، تعرفوا تحسوه ثقيل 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 ثقيل، تحسوه ثقيل، تحسوه كلي مكبد شعركم كي تغسلوه بهذاك الشامبوان اللي يقلع كامل الزيوت. انا غسلته 3 fois باش نضمن باللي الزيوت كامل خرجوا منه. دوك نسلكو حوجي، انا اش نسلكه هنا يا حوجي، ما جيت نسلكو خرجت عمره. شكون اللي شعرها مخلط؟ شعرات غلاض وشعرات رقاق. انا شعري مخلط، شعرات رقاق وشعرات غلاض، ما تلقيش الشعر كامل كيف كيف. دوك البنات دوك نشفه بالسيشوار، ماشي نكوافيه، غير نشفو كلي نكوافيه، بصح نشفو ما نكوافيش زعما غاية غاية. Voilà البنات نشفتو بخفيف، دوك نزيد نجبدو غير جبده خفيفة ونديرلو نبدا نابليكي معاكم le produit. Voilà البنات شوفوا غادي نبدا نابليكي في le produit. Le produit درتو هنايا، خلطوه، هو la couleur تاعو déjà دايرة هكذا. Appliquer غير خلي غير هذيك 1 سنتيمتر على racine. البنات كملت، باقي لي هاد الجوايه. ما تقربوش لجبهتكم البنات اللي درتوه وحدكم، حي ديري عند ال coiffeuse وتوشي لك جبهتك خطرات، parce que يحرق، وكاين تكون عندها حساسية زايدة نجم تحرقها، كلي يتربى لك الجرح، كون فاهمين. تخليه حتى ينشف، كي نحسه نشف لي باش نروح نديرلو، نروح نجبدو بالسيشوار. هذه هي المرحلة الواعره اللي راني حاصله فيها، ب lisseur كاع وعندي الصبر. سيشوار لا، سيشوار مرحلة جدو برك. ما ديروش la racine البنات، بعدوا على la racine بواحد 1 سنتيمتر وديروا شوية. هذا يلق له الصبر ويلق له السكات ويلق له، شوفي، يلق المبزز تاعك تسبيرسيهم. نستناه ينشف واحد 45 دقيقة هكاك ونجبدو بالسشوار البنات. وانا قاعدة ندير في الكيراتين، شتحسهم كاع سكت، قلت والله غير نروح نضرب عليهم الطله. eh ben خليت au même temps ال kératine ينشف، جيت ضربت عليهم الطله، لقيتهم يديروا في هادو الاشغال. طبع لها هاد الاشكال هكذا تاع فلوس، تاع دجاجه، كيما تحبوا، تاع قرد ولا ايا. وتحكموا هذوك الكراطين تاع الصبابات، شتوهم الكرتون تاع الصباط، ما ترموهمش، ديروهم activité لوليداتكم. انا وعجبتني والله، لا انا وعجبتني، قعدت عجبتني الفكرة يعني هكذا البنات. هو كان عنده غير كرتون، نتوما تقدروا ديروا فيه كرتون تاع صبابيط كيما نقولوا، ولا روحوا عند موالين صبابيط راهم يقيسوهم كيما نقولوا. ومن بعد حلوا لهم فامهم البنات، فمهم حلوة يعني هذاك الاخر، وحكموا قرعه قطعوها ومن بعد لصقوها بالسيليكون ولا بالسكوتش، تكونوا تعرفوا تخدموا هكا بالسكوتش ولا بالسيليكون كما راكم تشوفوا، وديروا فيها الحمص ولا ديروا فيهم كاش عفاسي هكذا. ومن بعد تعطوهم هكذا. شوفوا راكم فاهمين normalement. شوفوا عجبتني، انا كبيرة وعجبتني، تعرفوا تقلع le stress، تعرفوا علامة، عجبتني الفكرة. شوفوا هكذا تقعد هكا تخليهم ما يستريسيوش، وزيد يديروا هكا تسلية، وزيد تكون عندهم la concentration، يعني كونسونطريو مليح. وثالث حاجة وهي الصبر كما نقولوا حنايا، يعلمهم الصبر، يعلمهم même دقه النظر، فيها بزاف فوائد هاد اللعبة. انا وعجبتني، قعدت غير نلعب بها، خليت حتى نشف لي الكيراتين 45 دقيقة وانا كنت ندابزو عليها. قال لي مالا انت تاني دوك نصنع لك وحده. شوفوا هنا عجبتها. voilà البنات، هذه بعد ما غسلتو، شوفوا كي تابليكيو الكيراتين فوق شعركم، تروحوا تجبدوها بالسوشوار مليح مليح كي اللي راكم تكوافو. اللي ما تعرفش تكوافي تجيب وحده تكوافي لها، ولا تشوفي اختك تعرف تكوافي ولا تجبدهولك. انا ما نعرفش نكوافي روحي حقيقة، ولكن سيت le maximum que نكوافيه مليح. بعد ما تكوافوه وهو هكاك بال produit، bon هذيك تخلوها حتى تنشف، فهمتوا؟ la kératine حتى تحسوا شعركم c'est bon، la kératine كي اللي راهي شاربه غادي تحسوه بلي ثقيل وكاع، mais تسيو تكوافوه، لا غالب ما عندكم ما ديروا. بعد ما تكوافوه تجبدوه ب lisseur شعره بشعره، يعني تقسموا غير بشوية بشوية وتجبدوه مليح مليح، تتفوتوا على كامل شعركم، au même temps راكم تمشطوا، راكم تجبدوا ب lisseur. eh ben بعد ما تكملوا البنات اقعدوا واحد 10 دقائق هكذاك وروحوا دوشوا. انايا ما كاش عندي shampoing sans sulfate، mais انايا غسلت بتاع بنتي تاع les bébés، غسلوا بجونسون ولا تاع دراري sans sulfate، تاكم فاهمين، يخرج لكم علامة. انا نغسل به لا après-shampoing لهم يحزنون، غير الاخر تاع les bébés، ال shampoing تاع les bébés. بنات شوفوا لي، شوفوا لي، شوفوا la couleur كي تبدلت، شوفوا لي la couleur كي تبدلت، شوفوا كي ولات la couleur. ويا ويا عاداك ماني جبداتها ب lisseur، والله نشفتها غير بهذه هكذا، نمشط نشفتو بالسيشوار. شوف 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 شوف، ما شاء الله ما شاء الله. دوك يزيد يزيان، دوك يزيد يزيان، انا تاع ضرب parce que راه جديد، تشد الشعرة تشد روحها، كون فاهمين. اي شوف ما شاء الله، شوفوا تهبل، oh my God، شوفوا la couleur كي ولات. شوفوا لي، ما نقدرش درك نصبغ، impossible، impossible. اللي يقل على الاقل 2 mois، 2 mois باش عادك نصبغ البنات. impossible دروك نصبغ البنات، من المستحيلات. يعني غتقولوا لي كنزه راها مخلطه ب les couleurs ولا، impossible. كنا ما كان لها تقولوا لي كنزه الاخرى هي شابه la couleur. شوفوا لي، راهي تهبل. هذه كنت نمشط وندور، شوفي خرجت يجيني شباب هكذا، من بعد ندير له هكذا. j'adore. المهم قولوا لي البنات، عيطوا لي جابونيه ولا عيطوا لي جابونيه، OK؟ اللي ما تكتبليش جابونيه في التعليقات نبلوكيها. اوه علامه، oh my God. يلا. شوفوا، اي وحده تحب دير كيراتين دير في بالها بلي la couleur اللي عندها soit صابغه soit ماشي صابغه، شعرها غادي يتكلاسا يتكلاسا، وزيد غادي يولي يتزيت لها، فهمتوا؟ غادي تولي تدوشي منا نهار واحد يتزيت لك. انا هذه عجبتني، ما نكذبش عليكم. صباح الخير، مساء الخير، صباح الخير، مساء الخير حبيباتي، ان شاء الله كامل تكونوا غاية. bon البنات، خرجنا انا ونسيبكم، رانا رايحين لمدام كوكو. قال لي مازالوا كاينين دايرين الاندرم. هي قالت لي الخطرة اللي فاتت نهار تالي وغدوه، mais ما على باليش est-ce que زادوا مدوا في المدة، والله اعلم. انا رايحين باش نشوفوا، اذا رانا نقارعوا في ال minibus يجي ولا الاوتوبيس اللي جاجا. ان شاء الله تكونوا غاية وتلقاكم هذا الفيديو كان بصحة جيدة. الا وصلتوا لهاد المرحلة ديروا لنا like، j'aime، partage la vidéo، بارك الله فيكم. نروحوا نشوفوا الاجواء كيفاش راهي تفوت. شوفوا لي la couleur في الضوء كيفاش تبان البنات، شوفوا la couleur. مازال ما شدش الكيراتين، راها عندي غير يومين من اللي درتو. شوفوا كيفاش راهو la couleur عجبتني. زعما كل واحد و le goût تاعو، كل واحد وال style تاعو. لبسي واش يعجبك انتي وديري في روحك واش يعجبك انت، واش يعجب الناس. تغيير من داك مليح، ولكن اللي تلقي فيه راحتك انتيا، شوفي روحك زينة وشابه فيه. كنا رايحين مدام كوكو البنات باش نشرو هديه لصاحبو، لمرتو يعني. هي مصاحبتي بصح ماشي قريبه قريبه، كون فاهمين، ما نتهضروش كل يوم. قلت بالك نشري لها les moquettes كيما تاوعي كاش زوج ولا مادامهم راهم رخاص. شكون تعقل هاد تمام، شكون تعقل هاد ال sac اللي خدمته معاكم؟ Gel bakalım. Atla. Hopla. Hop. Kız. Şunu şu. Ne yapıyorsun? Zıpla. Aferin. Ben gidiyorum. Bye bye. Bye bye de. Wow. Aa. Korktu mu? Ay, nereye girdik? Hadi söyle hokus pokus. Hokus pokus. Tren gidebilirsiniz. Bir, iki, üç, hadi. Hadi. Otur. قلعوا الانديرم قلعوا الانديرم خلاوهم غير في les moquettes. اما هادوك les draps وكاع كنت باغي نشيلهم التفريشه زعما لقيتهم قلعوا الانديرم. اختي 4000 ليرة و 5000 ليرة الله غالب نشيلهم موكيت وصاي. عندهم خايب ما عرفتش شحال ندير خصني واحد العمرين غاية. ديو ديو ديو. ماما bebek düşmüş. Atlı bunları 73 çağırıyor. Hazır oldu. Afiyet olsun. Teşekkür Beslen, ederiz. Nerede? Mor. Mor çubuk. Ketçap da. Baba anne yap. Hadi anne yap. Ben sevmem. De. Abi yavaş sür kaza yapacağım. Kardeşim. Eyvallah. Sağ olun. Tamam, bırak, bırak sen. Tamam. Oo, motorlar çok var. Kucak istiyor. Beni öpmem mi? Beni öpmem mi? Beni öpmem mi? Ben öpeyim mi? Öp öp. Sen öp. Öp sen. öp. Thank you man. Sultan Kandemir, Sultan Kandemir. Kağıthane İstasyonu güvenlik noktasından beklemektesiniz. Konuşuyor tabii. Geldik. Anne bak bu bir gibi. Ay. Ay. Kağıthane. Hadi iniyoruz Meysa.